أهلا يا حلوين. والنهاردة هنكمل سلسلة الفونكس والبليندنج للليدرز. وصلنا لليدر R، وزي ما خدنا الحروف اللي فاتت هنعمل برضو مع الحروف اللي جاية نفس الطريقة. ادي ليدر R اسمه ايه؟ اسمه R. هنعرف الابر كيس عند اللور كيس للليدر R، وبعد كده هنوريه ازاي يكتبهم بطريقة صحيحة، وبعد كده هنعرفه الساوند. sound of the letter R. R R R R R R. ودي الطريقة الصحيحة لكتابة letter R. وزي ما عملنا blending للليترز اللي قبل كده، المرة دي جه الدور على ال R، هنعمل معاها blending. زي ما تعودنا هنقول R A T rat. R E P rip. R E P rip. يبقى rat rip rip. rat rip rip. ran rest. ran rest. بكده الطفل عرف letter R، عرف شكله uppercase and lowercase، عرف ازاي يكتبه بالطريقة الصحيحة، وكمان عرف الساوند بتاعه. وبعد كده بدأ يعمل blending مع ال A وال E وال I وبقية الليترز اللي هو كان أخدها بالفعل قبل كده. خلصناهم. أتقن الجزء ده، نبدأ على letter جديد وهو letter M. نفس الفكرة هعرفه ال upper case and lower case للletter M، وهعرفه الكتابة الصحيحة للletter M والساوند بتاع letter M. monkey. mother. mug. لو مش واصلاله ممكن نجيبها له بسيطة شوية، نقول له م لحد ما يتعود عليها، وبعدين نقول له م م. ودي الطريقة الصحيحة لكتابة letter M. نيجي نعمل blending. a n man. men. لان احنا هنقول له الام وراها الاي هنقول a ما، اما الام وراها الاي اه مه. يبقى ما مه. man men. him, miss. ودلوقتي هنبدأ نتكلم على لدور الدي. دي الدي make a sound د د. drum د د. dog د د. donkey. ودي الطريقة الصحيحة لكتابة لدور الدي upper case and lower case. ودي دور البلندنج. dad, had, hid, dip. نيجي للدور جي، اسمه جي، ليه upper case and lower case. make a sound g g g. ودي الطريقة الصحيحة لكتابة الليتر جي. وزي ما تعودنا مع كل الليتر، بعد ما بنعرف اسمه وبنعرف الشكل بتاعه وبنعرف الساوند بتاعه، ونبدأ نعمل له blending مع الليترز اللي خدناها قبل كده. يلا بينا. get, gap, peg, rag. good job. ودلوقتي جه الدور على ليتر O، وليتر O من الحروف الفاول، من الفاول ليترز. خدنا ال A وال E وال I وعملنا blending between الليترز اللي فاتت مع الفاول دولت، وجه الدور على ال O. ال O من الحروف المتحركة من الفاول ليترز. make a sound O O O. octopus O. orange. وطبعا هنعرفه بعد الاسم والساوند والشيب بتاعه الابر كيس اند اللور كيس بالطريقه الصحيحه، وان في فرق بين الابر كيس واللور كيس، هما مش زي بعض. وكالعاده هنبدا نعمل بلندنج. hot, pot, sop, not, cup, cup. بعد كده هنبدا مع letter L. L make a sound L. L. lion. L. lemon. L.
ليه upper case and lower case. لازم يتعلم يكتبهم بالطريقة الصحيحة ويفرق السمول أو اللور كيس بتاع letter L عن اللور كيس بتاع letter I. نفرق بين السمول I والسمول L عشان في أولاد بتتلخبط ما بينهم. وكالعادة هنعمل blending مع letter L والحروف اللي فاتت. مع ال E ل leg لي lip help plan log. آخر letter هنتكلم عليه النهاردة هو letter F. F هنعلمه lower case and upper case and sound. F make a sound ودي الطريقة الصحيحة لكتابة letter F. وآخر حاجة هنعمل blending. fat, fit, soft, أهم حاجة عايزة أقولها إحنا لما بنعمل blending مع الحروف اللي هو already أخدها، هو عارفها، اللي إحنا درسناها قبل كده، مش مع الحروف اللي هو لسه مش عارفها أو لسه ما أخدهاش. نخلي بالنا من النقطة دي. إحنا بنجمع كل الليترز اللي هو عارفها وبنكتبها في بداية البيج بتاعتنا من فوق كده عشان نبقى عارفين هو أخد إيه، عشان نشوف إحنا بنعمل له blending مع حروف هو أخدها بالفعل مش لسه هياخدها. وبكده يبقى خلصت حلقة النهاردة. يا رب تكونوا استفدتم. ما تنسوش تعملوا شير وسبسكرايب. باي باي.